اكيد غيكون بان لكم الفرق. السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. عواشركم بلوكا اليوم. جيت غندير فيديو بالسربه. اصلا الفكره ما كانش عندي انني ندير هذا الفيديو، ولكن قلت علاش لا ما نشاركش معكم. المهم غندير واحد الوصفه بديله للبروتين، يعني ما كترد الشعر زوين بزاف، كيبقى ديما وكيغطي الشعره ديالنا. المهم ما نطولش عليكم، غندوز نوريكم المكونات والطريقه كيفاش ديروها. اول حاجه عندنا زيت الكوك، خصو يكون جامد باش تعرفوا انه حقيقي. غناخذوا منه 2 معالق. عندنا بيضه بالصفر والبيض ديالها، ماشي غير الصفر. عندنا 2 معالق ديال الرز مفرتت هكا. يمكن لكم يعني الا عندكم صحيح ديروا واحد 3 المعالق او 4 وطيبوه عادي بحال بحال. عندنا بنانه هنا وعندنا افوكا، وعندنا ايضا غناخذ شويه ديال الزيت، اي زيت عندكم، زيت بلديه، زيت روميه، اي زيت ديال اي حاجه يمكن لكم تستعملوها. المهم غنطيب هذا، غندير معاه نص كاس د الماء وغنديرو فوق البوطه حتى يطيب ليا مزيان، واحد 5 دقائق هكاك، ونرجع معكم. من بعد ما درت الروز يطيب غناخد هاد البنانه غنعسها فرشيطه مزيان. تقدروا كاع تشريو غير داك البنان اللي كيكون طايب بزاف تخليوه هو للشعر. عندكم البنان يعني العادي ديروه، تمس مزيان. نتمنى ما تهرش في هذا الفيديو، حيت غتشوفي طيحت لها على لاناب. المهم من بعد ما معستها غناخد هاد لافوكا، غناخدها وغنطيبها حتى هي. غنديرها من بعد ما غلى الماء والرز، غنديرها نقسمها على النص وغنديرها طيب معاه غير شويه، واحد 3 دقائق هكاك، وغادي نطفي عليها. من بعد ما طاب لينا الرز والافوكا، نقيت لافوكا حيدت ليها داك القشره ديالها ومعستها. غنزيد دابا البنان غنخلطو معاه مزيان. الا كان شعركم خفيف ديروا غير نص افوكا. انا شعري تبارك الله قوي. يعني الخليط خصني يكون كتير باش يلاه يكفيني. غنزيد هاد البيضه هكا، هيا خليت شويه فلتات ليا. المهم خصها تخلط مزيان حتى يتجانس. وغادي نديروها في ليبانوس ولا شي دره لهذا، وغنصفيوها فيها. المهم خديت انا هذه ليبا ولا اي دره عندكم يعني كتخرج كتكون هكا رقيقه. عرفتوا واش غتبان لكم.
غناخد هذه شي حاجه كبيره خذوها، غندير فيها هكا، غندير لها هكا وغنحل هاد الليبه هكا من الاول ديالها، وغادي نهز داك لافوكا البنان المهم داك الخليط وغنبدا ندير فيها لداخل. غنعمرها. نتوما الا كانت عندكم الدره راه ساهله، يعني كتكب فيها وكتعقدها وكتبدا تعصر في داكشي. المهم ها هو عندنا حنا ها هو الماء بدا كيهبط، معرفتش واش غيبان لكم واش كيبان لكم ولا لا. ها هي المهم خصنا نعصروها مزيان باش داكشي يهبط. بغيتو تطحنوها وتستعملوها حتى هي ماشي مشكل، يمكن لكم غير تطحنوها وتستعملوها مزيانه. المهم انا كنعصرها هكا باش ما يبقاوش داك الطريفات ولا شي حاجه. من بعد ما عصرناه ها هو، يعني ما كفيه لا طريفات لا حتى حاجه، غنزيدو عليه 2 معالق ديال الزيت البلديه. ها هي. المهم نتوما اي زيت عندكم ماشي ضروري زيت البلديه، تقدروا تستعملوا غير يعني زيت ديال الطياب ماشي مشكل. غنزيدو عليها هاد الزيت وغادي نزيدو عليها 2 معالق ديال زيت الكوكو. هانتوما باش كتعرفوه انه حقيقي كيكون جامد. غادي نخلطهم مزيان حتى تذوب داك هاد زيت الكوكو. اصلا الخليط خصو يكون دافي ملي نكونوا كنديروه للراس، هادشي علاش يعني طيبنا داك الرز شويه هو والافوكا باش يبقاو دافيين. داك الكحه ها هو. دابا الخطوه الثانيه، خصنا الشعر ما يكونش ناشف، خصو يكون فازق شويه، ماشي فازق بحال الدوش ولكن مهم يعني ترشوه شويه بالماء وتسرحوه مزيان. المهم على ما ندوب هاد زيت الكوك ارجع معكم نوريكم الطريقه. المهم هنا رجعت معكم من بعد ما فسكت الشعر شويه وسرحته، خصو يكون مسرح مزيان. وغنبداو نستعملوا الخليط. على هاد الطريقه ناخذ خصلات ديال الشعر. الريحه بعدا ديال هاد الخليط غزاله، فيه واحد الريحه يا سلام كيشهي مع الصايمين.
بحال هكا. خصنا نجبدو الصغبه مزيان ونبداو من الجدر. كنبقاو غاديين هكا خصله بخصله. غنحاول نديرو غير بيدي بلا معلقه. صافي كنبقاو غاديين بهاد الطريقه، كنهزو كل شويه، كنهزو خصله وكنجبدو من الفوق حتى لتحت. النتيجه كتخرج رائعه. الشعر كيكون فيه واحد البغيون زوين وتيكون رطب. وبطبيعه الحال هاد الوصفه راه تتعالج الشعر وكتخليه طوال. ضروري خصنا نجبدو الشعر مزيان. هاد الوصفه كيف شفتوا يعني راه غنيه بالبروتين، هي بديل البروتين يعني اللي كيدار في الصالونات. من بعد ما دهنت شعري كامل بهذا غناخد مشطه. ضروري نعاود نجبد بالمشطه. بحال هكا. غادي ندور غادي ندورها هكا. يكون مجبد مزيان بحال هكا، بحال الرزه طاتشه. هادي هنا بقى ليا شويه غنزيد ندهنو. سيرتو كثروا لي بوانت اللي كيكونوا لتحت، حاولوا تكثروا ليهم. غنديروا البوني، ولا الا ما عندكمش بوني ديروا السلوفان. المهم اللي كنديروه غنخليوه 2 سوايع في الراس وعاد غنغسل. حقا نسيت ما قلتش لكم باللي هادشي اللي بقى اللي كنا عصرناه، هادشي اللي قاصح ما غنرميوش حتى هو. ولكن بالنسبه للبنات اللي عندهم البشره دهنيه في حالي ما يستعملوش. اما بالنسبه للبنات اللي عندهم البشره جافه ما غيرميوش هذا الخليط اللي غيبقى، وانما غيديروه ماسك للوجه ديالهم. انا ما غنديروش، انا غنخليه الماما هي اللي غتستعملو.
راه زوين للبشره ديال الوجه، يعني من غير هاد، يعني ملي كتكونوا دايرين شعركم يمكن لكم تصايبوه وديروه لوجهكم، تيعطي واحد النضاره وتحارب التجاعيد، حيت لافوكادو هنيه، البيض الدهني، البيض كيجبد الوجه. المهم ما ترميوش، استعملوه. انا رجعت معكم من بعد ما غسلت شعري. المهم ما عرفتش واش لاحظتوها بلي اني الشعر ديالي ولا فيه واحد بحال البريو، ولا اللون، يعني اللون ديالو زوين وكنحس به يعني خفيف. غنشفو مزيان وغنرجع معكم غندير ليه باتشا. المهم دابا غنحل شعري. الرزه بقى بالضروري تيطيحوا. وهي النتيجه، اكيد غيكون بان لكم الفرق. تيخرج زوين، سيرتو مره مع مره كيبقى غادي كيزيد يزيان. نتمنى تكون الوصفه عجباتكم، ونتمنى انكم ما تبخلوش علينا بلايك واشتراك الا كنتو اول مره غتدخلوا لهاد القناه. الفيديو جديد ان شاء الله.